ال FCR امسحوا به، والقنيق طرابلسية جدد حلوا فروع تاع كراهب وطلعوا قوانين انحي ال FCR ويجي ال con، يجي البهيم هذا المواطن بالخير اللي هم يستبهلوا فيه، ويجيب العملة الصعبة ويشري من عندكم الكراهب باش انتم تستكرزوا. يا نقنوق فيق فيق يا معلم فيق. وصلنا وعبيد قطعة بحور وعبيد ربي يعلم بحالها، وخرجنا وتمرمدنا باش يجينا قنوخ كيفك يتحايل ونجي انا بالعملة الصعبة ونشري ما عندك كهرباء بالعملة الصعبة. وكم شياب تسير في مجتمع تونس، في بلاد غنية بالشباب وبالثروات تستغل فيها أوروبا، وهم يستغلوا في شبابهم، وحتى هربنا عليهم يتبعوا فينا عوارق. با أنا ما اسحقهاش، فما بيستحقها من حقه، من حقه يروح البوب كرهبة الخوه باش يروح يستقر كذا. أنا واحد من الناس مضمضت عليه خاطر نعرف العقلية وماهيش باش تتبدل، والعباد في الإدارات من عمرها peut-être 30 سنة وانت طالع لعمرها 60 سنة، حتى تنقرض العباد هذيك peut-être تتبدلش العقلية شوي. ولكن الحقرة والاستغلال والرشوة وكل ما نعرفوه مازال وجه يبدلوه، من صفاقس يحطوه في سوسة، من سوسة يحطوه في جندوبة، من جندوبة يحطوه في بنزرت وهكذا. اما مازالت نفس العقلية، نفس العقلية نتاع الاستغلال ونتاع الواحد، استغلال الشعوب وكهو، استغلال المواطن هكا هو، هذاك هو هم مش مخاخ. ولكن انا نقول لكم لغة ال FCR ولغة باش نحاها وباش تجرنا نحن باش نجي معناها on est obligé باش نشرو كعبة ما عندكم بالعملة الصعبة. هذه فكرة ونحاها من مخاخكم. واحنا جينا هنا باش نعيش الحرية وعايشين هنا مدلين، معناها مدلين عبارة اولادهم من صلبهم، مدلين قرونا. جيت ما عنديش ديبلوم، عندي deux diplômes، نقرا نعمل في formation ونخلص formation ثانية باش طور روحي شوي، فهمتني، اكثر من الاول ونخلص. وفي بلادك تبدا bac plus 7 و bac plus 5 وماترس وقاعد وتتذل ويزيد يذلوك. بلاد تاع حقره وبلاد تاع استغلال وبلاد تاع ذل، والعقلية ذي ماهيش تبدل، ولازمها البلاد ذي ثورة اخرى وتحرقوهم العباد هذوكم كيف البوعزيز الشباب وحرق روحه مسكين وراح عمره باش يشدوها كم الشياب. وعلاش ما نحرقوش الشياب هذيك، الشياب الشؤم؟ وعلاش هذوك ما يتحقروش؟ يجيو هم يسيروا في مصير شعب كامل. ينعل الله عليكم، لا تستحوا لحد شيء. 95 و90 سنة ومازلتوا حتى مدارككم العقلية كي نهزوكم لطبيب كي كهرباء ما عادش نجم تسوق. اصل في القانون كهرباء ما عادش نجم تسوق، بسير انت مجتمع كامل كله شباب. ينعل الله عليكم. ونعاود نقولها لكم، بالنسبة لي ال FCR وباش نجي نشري ما عندكم كهرباء بال devise، وحتى كان عندنا نيه واحد يكون روحه ويعمل فهمتني فلوس ويجي يستثمر في بلاد ويخدم يخدم بلاد. انتم عباد لا يتعايش معاكم. باش نحكي على الشعب، شعب تونس باهي وراجل واحد فيه قواته وفيه اصحابه وفيه كذا، ولكن نحكي على المارك اللي شاده تونس malheureusement منصبه مغتصبه معناها المناصب في تونس وقاعدة تسير في شعب. ونقول للشعب التونسي ربي يكون في عونك، ويا شباب اللي يلقى تقطيع يقطع خليها لهم دار العجز هذيا، خليهم يصفوا يقتلوا بعضهم، خليهم يعملوا شي يحبوا يقطعوا. انتم يجوا عيشوا حريتكم، يجوا حقوا احلامكم، فهمتني. في تونس ما تنجمش تعرس من بعد 20 سنة، ما تنجمش تبني دار، لا تنجم تشري كهرباء، لا تنجم تعرس، لا تنجم تعمل حتى شيء. قطعوا وخليها لهم. هذوكم عباد ما يتطوروش عقليتهم، عقلية الاستغلال وعقلية استبداد شعوبهم ماهيش باش تتبدل. هذه عقلية الشعوب العربية ماهيش تبدل فيها، الحكومات العربية ماهيش تبدل، مجعولين باش يقمعوا شعوب، الجيوش مجعولة باش تقمع شعوب، الحاكم مجعول باش يذل شعبه. اكا هو. ونرجع للقنيق الحالين فروع تاع كراهة باش تحايلوا علينا نحن وباش نجي نشري من عندك كرهبة بالعملة الصعبة. اسمع مليح براس امك، اسمع مليح يا نقنو.